سيد النساء العالمين. السلام عليك يا خديجة الكبرى. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر عهد مني لزيارتكم. السلام على المرسلين وعلى السلام عليكم يا أئمة الهدى علي بن حسين محمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى محمد بن علي وعلي بن محمد الحسن بن علي. السلام عليكم صاحب العصر والزمان. الأمان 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 فتنة الزمان. السلام عليك شريف القرآن. السلام عليك مظهر الإيمان. السلام عليك خليفة الرحمن. السلام عليك من الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسلم الله تعالى مخرجك وظهورك. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته.